واحد السيد من الجالية المغربية شرا واحد الارض مؤخرا، عطى فيها 130 مليون. علاش كنقولوا بان السرعة تقتل؟ شحال طلب ليه هذا السيد مول هاد الفيرما هادي؟ شحال طلب ليه؟ طلب ليه 135 مليون، هو عطاه 130 مليون. بطبيعة الحال باعها ليه. وهذاك السيد مول الفيرما كان قبل ما يجي الشاري كان كيقول بان انا لقيت غا 110 ولا 115 غادي نبيع، ولكن من شاف الشاري كيتسارى في الفيرما وحس به بانه عجباتو، جاب ولادو وجاب مراتو كيتسارى في الفيرما وعجباتو الدار وعجباتو الامور اللي كاينه في هذيك الفيرما. فمني قال ليه بشحال دابا غنجلسو نهضروا على الثمن ديال البيع، شحال كطلب في هذه الفيرما، السيد حس به بانه راه غادي يشري وقال ليه 135، من بعد ما كان كيقول غا 115 ولا 120. والاخر لانه ما عرفش يتصرف تسرع وعطاه 130. قال ليه مول الفيرما زيدني واحد شوية بالعاني باش يثبتو، وقال لي سيدي الله يسخر نتلاقاو عند ال notaire، وتلاقاو عند ال notaire في الرباط وتكاتبوا.